السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لقاء جديد مع الأحبة الإدارية والتربوية. سعيد باللقاء معكم مرة ثانية في هذا الفيديو التبسيطي لبرنامج كامتازيا ستوديو. من بعد ما شفتوا لانستالاسيون دو سو لوجيسيال، اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نشرحوا بواحد الطريقة مبسطة مختلف ce qu'on appelle les éléments ou bien l'environnement de ce logiciel ونتعرفوا عليه. دونك من بعد ما كنديروا دوبل كليك على الايقونه ولا ليكون كامتازيا، دونك تعطينا الانترفاس ديالو اللي هي هذه. دونك هاد الانترفاس كما كتشوفوا غادي نحاولوا نجزئوها ثلاثه ديال لي بارتي او ثلاثه ديال لي زون. دونك كاينه هاد المنطقه الاولى والمنطقه الثانيه وهاد المنطقه الثالثه. دونك انا حاولت انني نحط واحد البروجي ريال باش نحاولوا نفهموا شنو هما لي زيليمون اللي كنستعملو باش انني نصوب واحد الفيديو بيداغوجيك. اذا المنطقه الاولى ولا لا زون الاولى كتحتوي على القائمه اللي هي المنيو، اللي فيها الفايل ولا الفيشي اللي منها ممكن انني نصوب واحد البروجي جديد، نفتح بروجي ديجا عندي او شي حاجه اللي ديجا خدام عليها. ايضا من بعد ما كنسالي كندير لونغيسترومون دو بروجي. واحد النقطه اللي هي مهمه هو انني اون باراليل مع الخدمه ديالي خصني نبقى نسجل البروجي، حيت يقدر البيسي ديالي يطفى، يقدر يوقع شي مشكل، دونك ما نكونش بعت بالخدمه كامله. ايضا انطلاقا من هاد لو موني ممكن انني ندير لا برودكسيون و لو بارطاج ديال لو طرافاي ديالي، ومن تما عاد كنعطي الخصائص الاخرى اللي غتشوفوها من بعد. ممكن ندير لامبورطاسيون ديال لي ميديا دوطخ كونتوني كوم دي زيماج، دي فيديو، دي morceaux de audio. Bien sûr, il y a d'autres choses. Donc, le menu édition, les منها copier, coller, donc des choses les préétudes. View, donc من هاد انطلاقا من هاد المني view، donc كاين le storyboard. يعني نبين اما storyboard اللي كما كتلاحظوا لتحت من درت عليها كليك. انطلاقا من هنا دونك الباساج ما بين هاد الكابسول لهاد الكابسول كيعطيني هاد السهم. هاد السهم شنو كندير فيه؟ كندير فيه لا ترانزيسيون او الانتقال. لاحظوا الا مشيت درت التايم لاين كيعطيني هاد المنطقه اللي غادي نشرحها من بعد. الا مشيت درت الكليب بين دونك هي هاد المنطقه هادي، دونك ديجا الي اكتيفي. الليبراري ولا لا بيبليوتيك هاد المنطقه هادي الا درت عليها كليك هي هاد البلاصه هادي. دونك لاحظوا الا درت كليك فوالا بحال درت كليك هنايا فوالا. دونك و نرجعوا للتايم لاين ديجا كاينه. نمشيو للقائمه بلاي ولا بوغ اريتي ديماري دونك الفيديو ديالنا. لي تولز ولا لي زوتي الوسائل، دونك لونغيسترومون انطلاقا من الشاشه من السكرين او انطلاقا من الباوربوينت. دونك كاين مجموعه ديال الاشياء غادي نشوفوها. هذه بالنسبه للمنطقه الاولى. ايضا في المنطقه الاولى كاين ريكورد سكرين اللي كيعطيني جوج ديال الاختيارات، اما انطلاقا من الشاشه ولا انطلاقا من الباوربوينت. دونك غادي نعرفوا من بعد اننا ممكن اللوجيسيال ديالنا كامتازيا نربطوه بالباوربوينت. دونك ملي كندير ريكورد دو سكرين دونك كيعطيني هاد لوبسيون هادي اللي كتشوفوها هنايا اللي ديجا انا راني كنسجل بها. وانطلاقا من هاد المنطقه كيعطيني انني نتحكم في الاوديو، ونتحكم حتى في الكاميرا نبينها ولا ما نبينهاش، وكنتحكم حتى في الشاشه واش نخدم بالبلان اكرون ولا نخدم بواحد ليكرون اللي هي كاستمر ولا اوبتيميز. دونك ملي كنرجع ولا بغيت مثلا ندير انطلاقا من الباوربوينت، فملي كنرجع للباوربوينت لاحظوا غادي ندير كليك على الباوربوينت. لاحظوا ان في الباوربوينت من بعد ما كنديروا لانستالاسيون ديال كامتازيا فكتزاد ليا واحد المنيو في الباوربوينت اللي كتسمى كومبليمون. دونك ندير مثلا كود جديد ولا الكود ديجا اللي كنت خدمت عليه في الحصه الاولى. دونك لاحظوا ها هي كومبليمون هنايا. دونك هاد كومبليمون لاحظوا فيها ريكورد او تسجيل، يعني كنسجل انطلاقا من الباوربوينت، يعني نخدم الخدمه ديالي في الباوربوينت وكنسجلها بكامتازيا انطلاقا من الباوربوينت. وهنا كاين مجموعه الاعدادات.
دونك نرجعوا للانفيرونمون ديال كامتازيا. دونك هنا كاين امبورتي الميديا، يعني كما قلنا هنايا في الفايل ملي كنرجعوا ليها كنلقى امبورتي الميديا. دونك كاينه حتى هنايا. دونك باش كنسهلوا يعني لا فلويديتي في اللوجيسيال. وكاينه برودويس اند شير او برودوير اي بارطاجي اللي ديجا ايضا كاينه في الفايل. دونك ملي كندير برودوي، دونك سوا لا برودكسيون و لو بارطاج وكنحطي واحد الخصائص، اما كندير لها البارطاج ديريكتومون في واحد screencast.com واحد لو سيت، ولا ديريكتومون اليوتيوب. دونك هذه فيما يخص المنطقة الأولى. بالنسبة للمنطقة الثانية لاحظوا أنها كتعطيني لا فيزواليزاسيون ديال الخدمة ديالي اللي راني خدام عليها. إما كندير الفيزواليزاسيون إلا بغيت ندير البلان إكرون، لاحظوا فوالا، سينو راه كنعزل هاد البريفيو ديالي بوحدها. دونك لاحظ فوالا، سينو كنردها اتاشي. دونك هذه بالنسبة للمنطقة الأولى اللي كما كتلاحظوا فيها دي بوطون دو بلاي اغيتي. هذه بالنسبة للمنطقة الثانية، بليتو سمحوا لي المنطقة الثانية. إذا المنطقة الثالثة اللي هي هذه واللي هي مهمة، اللي فيها التايم لاين وفيها دي بوطون اللي هما تري اوتيل. دونك كاين الكليب بين اللي ملي كندير عليها كليك هنا باش كيتبان ليا شنو هما لي زيليمون اللي راني خدام عليهم. دونك مثلا انا خدام على الفيديو اللي هو الارضيه ديالي، مثلا ممكن نزيد دي تيتر، ممكن نزيد دي مورسو دو اوديو، ممكن نزيد دوطخ فيديو اللي نخدم عليهم وندير لهم المونتاج اتاشي نزيدهم ولا نحيدهم. ملي كنمشي لليبراري كتعطيني مجموعه ديال لي فيشي اللي ديجا كامتازيا كتكون وجدتهم ليا، ممكن انا نضيف واحد اخرين. بالنسبه للكول اوت يعني الا بغيت نزيد شي حاجه، انني بحال ملي كنخدمو يعني مثلا واحد مربع فيها واحد المعلومه اللي غادي نزيدها ولا اللي غادي نركز عليها. زوم ان يعني باش كندير لا زوم. دونك هنا مثلا ملي كنركز على واحد الحاجه مهمه مثلا، فهنا في التايم لاين فكتجي لعندي يعني بحال كتكبر لعندي. لاحظوا انها هي كبرات في هاد المنطقه هذه. دونك انا غنردها كيف كانت فوالا. بالنسبه للاوديو يعني بوغ اجوتي دي فوالا، ملي درت عليها كليك دونك كتغير في التايم لاين وكتعطيني انني ندير لا بيرسوناليزاسيون ديال الاوديو، نخفض الصوت نزيد فيه نحيد النويز يعني البغوي. دونك كاين مجموعه د الاعدادات. ايضا لا ترانزيسيون او الانتقال، لاحظوا ملي درت كليك هنايا بحال جيت لهاد الفيو ولا لافيشاج وبركت على ستروي بيرد، يعني كتعطيني لي ترانزيسيون او الانتقال من مورسو لمورسو بواحد الاختيار ديال واحد لا ترانزيسيون. دونك لاحظ الا جريت هذه مثلا ودرتها هنا فراه كتزاد ليا واحد لا ترانزيسيون ما بين هاد المورسو وهاد المورسو. ايضا في مور كاين مجموعه الاشياء مثلا الكيرسور افكت، يعني كنخدم على الكيرسور. يعني مثلا نردلو نديرلو سبوت لايت بحال هكا مثلا. ندير مثلا رينج يعني كتبقى تكلينونتي اون روج، مثلا ممكن هنا رينج تكلينونتي اون بلو. دونك كاين مجموعه د الاعدادات ممكن تكتشفوها من ديروا البراتيك ان شاء الله. ممكن انني ندير تايتل يعني لو تيتر، ممكن انني نسجل دونك فويس يعني نزيد واحد البارتي اوديو ديالي. دونك كندير ستار ريكوردين دونك كتسجل ليا، ملي كتسجل ليا كتزاد في هاد التايم لاين. ممكن ايضا ندير نسجل بالكاميرا دونك ريكورد بالكاميرا ديالي. دونك الا كانت عندي الكاميرا في الاورديناتور فكنسجل دونك في هذه المنطقه هذه. دونك كنسجل اون بارتي ديال الفيديو و جو بو انتيغري في لا فيديو ديالي اللي غادي نخدم عليه. ايضا ممكن ندير الكويزين، دونك هذه مسألة مهمة جدا. دونك هذا الكويزين يعني ممكن في الفيديو ندير لهم واحد الكويز او ندير واحد بحال كيسيونير دو ساتيسفاكسيون باغ اكزومبل. دونك في التايم لاين كما كتشوفوا كاين ايضا مجموعة ديال الادوات اللي كتساعدني او كتساعد في المونتاج. كما كتشوفوا كاين الفيديو، دونك هذه هي السيكونس ديال الفيديو. دونك وهاد السيكونس ديال الفيديو فراه متحكم فيها، ممكن نحيد دونك بهذا الكيرسور الصغير وهذا الخضر وهذا الاحمر. فالمنطقه مثلا هذه نجر هنا ونجر هنا
راه ممكن نحيدها، ندير لا سوبريمي، ها هي كتحيد. يعني هنا كيدخل في المونتاج. درتها كي كانت. بالنسبه لهنا لي بارتي، يعني الا درت الزوم فراه كيبان ليا. دونك هادو كلهم سون دي زوم اللي كنركز عليهم انا في الفيديو ديالي. الا زدت شي كويز كيتزاد لي، الا زدت شي اوديو حتى ايضا كيتزاد. مثلا الاوديو الا بغيت نخدم عليه بوحدو، يعني بلا ما نخدم على الصوره، يعني نخدم غير على الصوت، فكندير عليه دوبل كليك. لاحظوا كينتقل الاوديو بوحدو، يعني كنبقى نسمع غير الاوديو. ممكن نقص منه نزيد فيه. دونك يا plein de choses à faire avec ce logiciel. دونك كل ما هبطنا لتحت الا كانوا عندي دوطخ تراك ولا دوطخ اوديو فراه كيبانوا ليا في التايم لاين. دونك نتمنى يكون هذا الشرح المبسط فادكم وعطاكم واحد النظرة جلوبال على المتابعة ديالكم. ونخليكم ان شاء الله باش تشوفوا الفيديو الثالث، واللي كنتمنى ايضا يكون مفيد لكم. كنتمنى انه يكون التفاعل منكم وتعطيونا الاسئله ديالكم، وحنا في الخدمه ديالكم. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.